محاورة رزح جرت بين الشاعرين عبد الله المالخي وعبد الله بن محمد المشايخي في حصن المشايخ تاريخ 26/12/2024. قال عبد الله المشايخي: سميت به يلي خلق جنة وجحيم، وبقدرته خالق بحور مغزرة، ولكم سلام طيب من لب الصميم يغشى الجماعة والرجال الحاضرة. قال عبد الله المالخي: المؤمن المهيمن سبحان الحكيم، رب تسبح له الطيور الطايرة، يا مرحبا ينعوده ودعيتك زعيم، من مثلكم وايب عليا شاوره. قال عبد الله المشايخي: يا مرحبا بك عد ما هب النسيم، وعداد هملول يسوق بماطره، يا مرحبا بعبد الله ونعم اللزيم، من شوفكم يفرح سعيدي وخاطره. قال عبد الله المالخي: لو كانت تدعيني صحيبك لك لزيم، أسلك في كل درب تريده واعبره، لو خيروني عنك ما تمنى فهيم، لك مسكن بين النجوم الزاهرة. قال عبد الله المشايخ: أني عارف انك ريال حشيم، ومن مثلكم يكرم ربيعي يكدره، أنا لزيمك في دقى الليل العتيم، ما تردني عنك دروب مخطرة. قال عبد الله المالخي: أشهد شهادة إنك محشوم وحشيم، المشايخي حاز الرسوم الفاخرة، راعي الكرامة أبونه ما يلحق الفتيم، يشهد له الماضي وسنين ودفتره. هذا ما تم بينهم.